السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 3 بارتي 3 من سلسلة شروحات المادة ديال ليستوار دو لا بونسي ايكونوميك الاش بي او الخاصة بالسيمستر 5 ديال الباركور ايكونومي اي باركور ايكونومي اي جيستيون. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نهضر لكم على لي بونسي ديال لي بري كلاسيك، لي بونسي ديال لي بري كلاسيك، يعني هادوك اللي جاو قبل لي كلاسيك. دونك بالنسبه لي بري كلاسيك عندنا دو كورون في البري كلاسيك، دو زيكول في البري كلاسيك اللي هما ليكول ماركانتيليست و ليكول فيزيوقراط. ليكول ماركانتيليست المدرسه التجاريه، و ليكول فيزيوقراط المدرسه الطبيعيه. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نهضر لكم على البارتي الاولى ديال البونسي ميركانتيليست. بالنسبه للمدرسه الماركانتيليه او البونسي ميركانتيليست معروفه، ظهرت في اوروبا من بعد الاكتشافات الجغرافيه، خصوصا من بعد الاكتشاف ديال القاره الامريكيه من طرف المكتشف كريستوفر كولومب في 1492. يعني من بعد هذا الاكتشاف هذا كان الاوروبيين معروفين بانهم كيجلبوا دوك الذهب ودوك المعادن النفيسه من القاره الامريكيه، من الارض الجديده، وهذا الشيء ادى الى واحد التراكم ديال الثروه عند لي زوروبيان. دونك هنا ظهرت هاد الافكار الماركانتيليه. بالنسبه للكلمه ماركانتيليه جات من الكلمه الايطاليه ماركانتي، ميركانتي اللي كتعني تاجر. دونك ليكول ماركانتيليست هي المدرسه التجاريه. بالنسبه ليكول ماركانتيليست، لا ريشيس بالنسبه لهم هو لا ريشيس ماتريال، يعني لا ريشيس هو اي مونيتير، يعني الثروه. شنو هي الثروه ديال واحد الدوله؟ لا ريشيس دون ايتا، لا ريشيس دون ايتا اي لا بوسيسيون دي ميتيو بريسيو، يعني الدوله اللي كتملك واحد المعادن النفيسه بحال الذهب، بحال الفضه، بحال الفلوس اكسيتيرا. هذا هو بالنسبه لهم الثروه. يعني شنو هو لا ريشيس بور لي ماركانتيليست؟ لا ريشيس اي لاكيميلاسيون دو كابيتال، سيتادير لاكيميلاسيون دي ميتو بريسيو. يعني الدوله كلما كانت كتملك كميات كبيره من المعادن النفيسه كلما كانت الدوله قويه وغنيه. ايضا هاد لي ماركونتيليست كانوا مع لانترفونسيون دي ليتا، كانوا مع تدخل الدوله، لانهم بالنسبه لهم الدوله هي اللي كتساهم باش نجلبوا هذوك المعادن النفيسه من هذوك دوك البلدان اللي مستعمرينهم. دونك بالنسبه لي ماركونتيليست، لي ماركونتيليست المدرسه الماركانتيليه، كاين واحد جوج المدارس اللي عندنا ندرسوهم، هما لا ماركونتيليست فرونسيز اي لا ماركونتيليست انجليز. لا ماركونتيليست فرونسيز اي لا ماركونتيليست انجليز. نشوفوا المدرسه التجاريه الفرنسيه والمدرسه التجاريه الانجليزيه. كاين مدارس اخرين بحال المدرسه الاسبانيه، المدرسه البرتغاليه، وايضا المدرسه الهولنديه. ولكن هاد ثلاثه المدارس هذا اللي هما الاسبانيه والبرتغاليه وحتى الهولنديه ما كانش عندهم شي افكار اقتصاديه، ما كانش شي مفكرين اقتصاديين معروفين اللي نقدروا حنايا ندرسوهم في هاد الماده ديال ليستوار دو لا بونسي ايكونوميك. اما بالنسبه للمدرسه الفرنسيه والمدرسه الانجليزيه كانوا مفكرين جابوا افكار اقتصاديه اللي ممكن اننا حنا ندرسوهم في هذه الماده هذه. دونك غنبدا اول حاجه بلا ماركونتيليست فرونسيز، هي اللي غادي نشرح لكم ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم. بالنسبه لا ماركونتيليست فرونسيز كاين جوج ديال الرواد ولا جوج ديال المفكرين، جوج ديال ليكونوميست. عندنا تون بودان اي انطوان دو مونت كريستيان. دونك هادو هما جوج ديال المفكرين اللي كانوا. دونك الافكار اللي تكلمت عليها المدرسه الفرنسيه، عندنا غنبداو اول حاجه بلاندستري اي لو كوميرس، الصناعه والتجاره، لا بوبولاسيونيزم يعني السكان، اي لا تيوري دي هارموني ايكونوميك، واخيرا لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني. دونك هادو هما الافكار اللي غندرسو ان شاء الله في هذا الفيديو هذا اللي نشوف فيه لا ماركونتيليست فرونسيز. الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نهضر لكم على لا ماركونتيليست انجليز. دونك نبداو بلاندستري اي لو كوميرس. شنو هو كيفاش هاد الافكار الاقتصاديه الماركونتيليست بما يخص لاندستري اي لو كوميرس؟ اول نقطه l'enrichissement de l'État par le développement industriel. L'État doit créer des grandes activités comme les manufacturiers. Donc هم بالنسبة للا ماركونتيليست فرونسيز، الإغناء أو القوة أو الغنى ديال واحد الدولة هو التطور الصناعي.
ديفلوبمون اندستريال. يعني كانت واحد الدوله اللي متطوره صناعيا، يعني كتكون عندها تحقق واحد الثروه. يعني ليتا دوا كريي، يعني ان الدوله مطلوب منها انها تخلق وتنشا واحد الانشطه اقتصاديه صناعيه كبيره، دي غروند اكتيفيتي كوم لي مانيفاكتور. يعني الدوله خاصها تخلق وتدير مصانع وانشطه كبيره اللي عندها علاقه بالصناعه. دونك هذه اول نقطه. دونك لا ماركونتيليز فرونسيز كانوا مع التطور الصناعي، يعني الدوله خاصها دير واحد النشاط صناعي. دونك هذا اول نقطه. ثاني نقطه، لانترفونسيون دو ليتا باغ اون بوليتيك تاريفير برودكسيونيست فيما يخص لو كوميرس اكستيريور، التجاره. هاد لي ماركونتيليز فرونسيز كانوا ضد الليبر دو شونج، هما كانوا ضد الليبر دو شونج، يعني داك الحريه ديال التبادل هما كانوا ضده. يعني ماشيش اي حاجه تدخل للبلاد ولا اي حاجه تخرج من البلاد مما يخص السلع والخدمات. دونك هنايا خاص تكون واحد لا بوليتيك تاريفيير، يعني خاصها تكون واحد السياسه حمائيه، سياسه جبائيه، سياسه ديال الضريبه ولا ديال الديوانه بما نسموها حنا نسموها لي دروا دوان، او هذوك الرسوم الجمركيه. دونك هنايا في هذه النقطه هذه قلنا لانترفونسيون دو ليتا باغ اون بوليتيك تاريفيير بروتيكسيونيست، يعني الدوله خصها تتدخل ودير واحد السياسه حمائيه فيما يخص التجاره الخارجيه. يعني السلعه ديال برا ماشي اي سلعه جات تدخل، ولا ماشي اي سلعه ديال البلاد ممكن انها تخرج. دونك شنو هي السياسه الضريبيه او السياسه الحمائيه اللي كدير الدوله؟ دونك هنايا هما عندهم فيما يخص التجاره الخارجيه l'importation de produits de base et de matières premières dont la valeur est faible. يعني هما خاصهم يستوردوا، يعني لامبورطاسيون يستوردوا لي برودوي دو باز، يعني تستوردوا دي ماتيغ بروميير، يعني يستوردوا غير دوك المواد الخام ولا المواد الاوليه اللي كتكون القيمه ديالهم نازله بزاف، كتكون القيمه ديالهم ضعيفه. دونك هما مع الاستيراد، يعني داكشي السلعه اللي كتدخل للبلاد خاصها تدخل غير ديك السلعه اللي كتكون من المواد الاوليه او المواد الخام اللي القيمه ديالها قليله. دونك هذا هو اول حاجه. ثاني حاجه l'exportation des produits finis et manufacturés dont la valeur est forte. ديك السلعه اللي خاصها تخرج من البلاد، يعني ديك اللي تصدر للخارج، اللي كتباع للخارج، خاصها تتكون من المواد النهائيه والمواد المصنعه اللي القيمه ديالها كتكون كبيره، كتكون القيمه ديالها كبيره. دونك فيما يخص التجاره الدوليه، الاستيراد ديال المواد الاوليه والمواد الخام اللي القيمه ديالها قليله، والتصدير ديال المواد النهائيه والمواد المصنعه اللي القيمه ديالها كبيره. والهدف من هذا هو انهم يحققوا واحد البينيفيس، واحد الاكسيدون، واحد الفائض في الميزان التجاري، باش يكون عندهم واحد لا بالونس كوميرسيال اكسيدونتير. Donc l'objectif, l'enrichissement à partir d'une balance commerciale excédentaire. لأن احنا كنعرفوا بأن لا بالانس كوميرسيال هو لا ديفيرونس entre la valeur des exportations et la valeur des importations. تشدوا القيمة ديال الصادرات ناقص القيمة ديال الواردات. وهما بهذه السياسة ديالهم راه كنلقاو بأن القيمة ديال الصادرات كتكون أكبر من القيمة ديال الواردات، لأن الصادرات اللي كيصدروا كتكون القيمة ديالها كبيرة مقارنة بالواردات اللي كيستوردوا كتكون القيمة لا ضعيفة. دونك هنا كيحققوا واحد الفائض في الميزان التجاري، يعني واحد لا بالانس كوميرسيال اكسيدونتير. بالنسبه للسياسه الحمائيه اللي كيديروا l'interdiction de l'exportation des produits de base et les matières premières. يعني كيمنعوا التصدير ديال المواد الخام والمواد الاوليه. المواد الخام والمواد الاوليه ما كتصدرش. علاش ما كتصدرش؟ لان القيمه ديالها كتكون ضعيفه. هو بالنسبه لهم الصادرات خصها تكون مواد اللي القيمه ديالها كبيره. دونك المواد الخام والمواد الاوليه ما كتصدرش. اي اوسي لامبورطاسيون دو برودوي فيني اي مانيفاكتوري، وما كيستوردوش المواد الصناعيه والمواد النهائيه، ما كتستوردش. علاش؟ لان القيمه ديالها كبيره، اللي شرينا من برا يحسبوها لي بواحد القيمه كبيره. دونك خصنا ننتجوها حنا في البلاد باش نقدروا حنا نبيعوها بواحد القيمه كبيره ونستافدوا منها. دونك هذه هي السياسه الحمائيه ديالهم، يعني انهم
كيمنعوا التصدير ديال المواد الخام، المواد الاوليه، وكيمنعوا الاستيراد ديال المواد النهائيه، المواد المصنعه. دونك قلنا لوبجيكتيف هو لونغيسمون ابارتيغ اون بالونس كوميرسيال. الهدف هو يكون عندنا حقه واحد الفائض في الميزان التجاري. دونك اون بوليتيك بروتكسيونيست pour encourager l'industrie nationale et la protéger. دونك علاش كيديروا هاد السياسه الحمائيه؟ علاش كيديروا هاد لي بوليتيك اللي شفنا دابا؟ كيديروها باش يشجعوا الصناعه المحليه ويحموها من المنافسه الخارجيه. لان الدوله ملي كدير داك لا بوليتيك دو بروتكسيونيست، يعني كتمنع هادوك المواد المصنعه انها تدخل البلاد، راه كتشجع الصناعه المحليه وكتحميها من المنافسه الخارجيه. دونك هذا فيما يخص لاندستري اي لو كوميرس. دابا نشوفوا الفكره الثانيه هي لو بوبيلاسيونيزم، يعني شنو النظر ديالهم بالنسبه للسكان. Pour les mercantilistes françaises, l'augmentation de population favorise le développement de l'industrie, le commerce et les exportations. بالنسبه لهم هما مع تزايد السكان. بالنسبه لهم تزايد السكان حاجه مزيانه بالنسبه للبلاد. علاش؟ لان كلما تزاد السكان كلما تتطور النشاط الاقتصادي. كيفاش كيتطور الصناعه؟ لان هاد السكان كيشكلوا يد عامله اللي كتخدم لينا في المعامل وتخدم لينا في الصناعه. ايضا كتشجع لو كوميرس، لان شفنا الصناعه الا تشجعت راه كتشجع لنا لو كوميرس وتشجع لنا حتى لي زيكسبورطاسيون، يعني كتشجع لنا الصادرات. دونك هنايا في هذه الفكره هذه هما مع تزايد ديال السكان. دابا نشوفوا النقطه الثالثه هو لا تيوري دي هارموني ايكونوميك. لا تيوري دي هارموني ايكونوميك يعني النظريه ديال التناغم الاقتصادي ولا التوافق الاقتصادي. دونك اش كتقول هذه النظريه؟ اول نقطه فيها لا ريشيس اي لوبجيكتيف ultime دو لا في سوسيال، يعني ان الثروه هو الهدف الاساسي ديال الحياه الاجتماعيه. يعني اي شخص ولا اي دوله راه كتقلب على لا ريشيس، كتقلب انها تحقق واحد الثروه. لا ريشيس اي لو ديفلوبمون دو لاندستري اي لو كوميرس اكستيريور. بالنسبه لهم الثروه بالنسبه للماركونتيليز فرونسيز هي التطور الصناعي. الثروه يعني التطور الصناعي والتطور ديال التجاره الخارجيه. وشنا التجاره الخارجيه كيفاش كيخدموها؟ دونك هذا بالنسبه لهم هنا. دونك هاد développement de l'industrie et le commerce, ce développement nécessite de la main-d'œuvre et des capitaux et un état puissant sur le plan militaire. يعني باش يكون عندنا واحد التطور في الميدان الصناعي وايضا في الميدان التجاري ضروري خصنا يد عامله، خصنا رؤوس ديال الاموال، وخصنا اهم حاجه واحد الدوله قويه في الجانب العسكري، دوله قويه ان ايتا بويسونس سيغ لو بلان ميليتير. دونك هنايا خاص يكون باش يكون عندنا واحد لا ريشيس، تكون عندنا واحد لو ديفلوبمون، خاص يكون واحد التناغم ولا واحد التوازن بين جميع مكونات السكان، بين اليد العامله، تكون يد عامله ماهره، يد عامله قادره انها تخدم، تكون دي كابيتو رؤوس اموال، وتكون ايضا ايتا واحد الدوله قويه. دونك هنا il existe une harmonie entre les objectifs de l'État, puissance, prestige, et les objectifs des marchands et les industriels, le profit. يعني كاين واحد التناغم، واحد التوازن بين الاهداف ديال الدوله، لان الدوله كتقلب على القوه، كتقلب على البريستيج الهيبه، كتقلب انها تبان في العالم، تكون دوله قويه. وكاين واحد قلنا كاين توازن بين الاهداف ديال الدوله وبين الاهداف ديال التجار وديال الصناع، لان التاجر والصانع كيقلب على لو بروفي ديالو، وحتى الدوله كتقلب على الاهداف ديالها. دونك هنايا كيكون واحد التناغم بيناتهم. دونك ملي كيكون واحد التناغم بيناتهم كنحققوا واحد لي ديفلوبمون ديال لا في سوسيال. دونك هذه هي لا تيوري دو زارموني ايكونوميك، يعني في واحد ليطا كتكون واحد التناغم يعني بين هادوك الاهداف ديال جميع لي زاجون ايكونوميك اللي كيكونوا في داك البلاد، اللي الهدف ديالهم انهم يحققوا واحد المنفعه هذاك المجتمع. ممكن ان هاد النظريه هذه تتبع واحد النظريه ديال واحد الاقتصادي معروف، هي لا ما انفيزيبل. حتى هنايا راه كل واحد سواء ليطا
ولا هذوك لي مارشو التجار ولا هذوك الصناعيين، كلشي كيقلب على الاهداف ديالو، ولكن من هما كيقلبوا على الاهداف ديالهم راه كيحققوا واحد الهدف ديال المجتمع. دونك هذه بحال كتشابه مع النظريه ديال لا ما انفيزيبل ديال ادم سميث اللي غنشوفها ان شاء الله من ندرسوا لي كلاسيك. دابا نشوفوا الفكره الاخيره هي لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني. لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني، يعني شنو قالوا هاد لي ماركونتيليست فرونسيز على لا موني؟ بالنسبه لي ماركونتيليست فرونسيز قالوا بان خاصها تكون لا نيسيسيتي دو ديفلوبي لا كونتيتي دو موني اون سيركيلاسيون. لا نيسيسيتي دو ديفلوبي لا كونتيتي دو موني اون سيركيلاسيون، يعني ضروره تطوير لا كونتيتي ديال لا موني اون سيركيلاسيون. يعني هذيك الكميه ديال الفلوس ولا ديال لا موني النقود اللي كدور في البلاد خاصها ضروري تطور، خاصها ضروري تزاد، يعني خاصها ضروري تكون واحد لوغمونطاسيون ديال لا ماس مونيتير. La quantité d'or et d'argent est le symbole ultime de la puissance. يعني بالنسبة ليهم هذيك الكمية ديال الذهب والكمية ديال الفلوس والفضة اللي كتدور في البلاد راه هي وهي واحد المصدر، واحد الرمز ديال القوة بالنسبة للدولة. يعني كلما كثر الذهب وكلما كثروا الفلوس راه كلما كانت الدولة كبيرة، لأن شفنا بان من المبادئ الاساسيه ديال لي ماركونتيليست هي لا ريشاس مونيتير. يعني كلما كثروا الفلوس في البلاد والمعادن النفيسه والذهب كلما كانت القوه ديال الدوله كبيره. دونك هنايا هو مع الزياده ديال لا ماس مونيتير. Malgré que l'augmentation de la monnaie engendre l'inflation, les mercantilistes disent que c'est une bonne chose car واخا هاد الزياده ديال لا موني كنعرفوا بلي ملي كتكون واحد لوغمونطاسيون ديال لا مونيتير كيسبب لنا لانفلاسيون، كيسبب لنا لوغمونطاسيون دي بري. واخا ان لوغمونطاسيون ديال لا موني كتسبب لنا لانفلاسيون، لي ماركونتيليست هاد لي ماركونتيليست فرونسي تيقولوا بانها حاجه مزيانه بالنسبه للاقتصاد. واخا هما هاد ملي زادوا الفلوس في البلاد، زاد لوغ وزاد كلشي داكشي غيسبب لنا ارتفاع الاسعار، ولكن هذه بالنسبه لهم حاجه مزيانه. علاش؟ لانهم تيقولوا بان لوغمونطاسيون دي بري engendre l'enrichissement des marchands qui augmentent leurs profits. لان بالنسبه لهم ملي كتزاد الاسعار هذوك التجار راه كيزيد الربح ديالهم، ملي كتزاد الاسعار كيزيد الربح ديالهم. هذه حاجه مزيانه بالنسبه للتجار. هذه اول نقطه. ثاني نقطه، l'augmentation des prix réduit les pouvoirs d'achat des ouvriers qui s'obligent de travailler plus. يعني هذيك الزياده ديال الاسعار كتؤدي الى نقصان القدره الشرائيه ديال العمال. دونك هذا العامل اللي ما كتنقص القدره الشرائيه ديالو شنو خاصو يدير؟ كيكون مفروض عليه انه يزيد يخدم اكثر باش يقدر يزيد يربح اكثر باش يقدر يعيش. دونك هذا السبب الثاني. السبب الثالث هو l'augmentation de la monnaie engendre la baisse de taux d'intérêt, ce qui permet à l'augmentation des investissements et le développement de l'activité économique. النقطة الثالثة والسبب الثالث هو أن ملي كتزاد الكمية ديال الفلوس لا موني كينقص لو طو دانتيغي، لو طو دانتيغي على لي زانفيستيسمون. دونك ملي كينقص لو طو دانتيغي راه كتزاد لي زانفيستيسمون، وإلا تزاد لي زانفيستيسمون راه كيكون واحد ديفلوبمون ديال لاكتيفيتي ايكونوميك. دونك بالنسبة لهاد لا تيوري كونتيتاتيف دو لا موني اللي خصنا نعرفو بان لي ماركونتيليست فرونسيز هما مع الزياده ديال لا ماس مونيتير، الزياده ديال النقود. علاش؟ لانهم بالنسبه لهم كلما كثروا لي ميتو بريسيو، كلما كثروا لا موني في البلاد كلما كانت الدوله دوله قويه، لا بويسونس. وبالنسبه لهم الزياده ديال لا موني واخا انها كتسبب لانفلاسيون ولكن حاجه مزيانه لليكونومي. علاش؟ لان اول حاجه هذيك ملي كيتزادوا الاسعار هذوك التجار كيوليو يزيدوا يربحوا اكثر. ملي كيتزادوا الاسعار القدره الشرائيه ديال العامل كتنقص، اي دونك هو كيكون مفروض عليه انه يزيد يخدم اكثر. وايضا ملي كتزاد لا ماس مونيتير هذاك لو طو دانتيغي على لي زانفيستيسمون على لي كريدي كينقص، دونك لي زانفيستيسمون كيتزاد، اي دونك هنا هاد لو ديفلوبمون ايكونوميك ديال لاكتيفيتي ايكونوميك كيكون. نتمنى انكم فهمتوا هاد الاكسبليكاسيون اللي درت لكم ديال لا ماركونتيليست فرونسيز. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنكمل لكم ليكسبليكاسيون ديال لا بونسي ماركونتيليست المدرسه الماركانتيليه، غنشوفوا لا ماركونتيليست انجليز وغنشوفوا شنو هما هادوك الافكار ديال لي ماركونتيليست انجليز
وان شاء الله غنبقى هكا تنكمل لكم الكور ديال ليستوار دو لا بونسي ايكونوميك. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في الحياه الدراسيه ديالكم، والى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.